جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. ما بقى فيني اتحمل، بلشت دوخ، حاسة حالي رح اوقع، دخت. ما حيصير لك شي وانا هون. رح موت. ما عم بعرف وين اختفى راج فجأة. ماشي. راج! شو عم تعمل عندك راج؟ خليك واقف بأرضك، لا تتحرك، جاي لعندك، بسرعة بسرعة. يلا. اسمعي يا أنسة، ما كان لازم اجي لهون أبداً. كيف بدي ارجع على البيت هلا؟ أنا حاسة حالي رح موت. لا تقولي هيك لو سمحتي. مين أنت؟ اجيت لهون مشان ساعدك. لو سمحتي لا تحكي عن الموت مرة تانية، لأنه الحياة حلوة ولازم نعيشها كلها، لهيك اهدي شوي. يلا حطي ايدك بإيدي. لا، أنا ماني قدرانة أحرك إيدي ويمكن أوقع. لا تخافي، ما رح توقعي. يلا. पल भी क्यों थम सा गया। أعطيني إيدك الثانية. يلا وثقي فيني، أنا رح نزلك من هون. لو سمحتي، لو سمحتي أعطيني إيدك ولا تخافي. मुझको हुई ना खबर। تمام، على مهلك. يلا لا تخافي، على مهلك شوي شوي.